السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله خياتي وبناتي تكونوا كامل في صحة جيدة. الطبق اللي نحضروه اليوم هي دولمة كرومب، يسمى نديروه directement des boulettes بلا ما نحشيو الورق. نبداو بسم الله. نغسلو الراس تاعنا تاع الكرومب، نقطعوه على زوج في طنجره، نحطوه يغلي في شوية ماء لمدة 4 الى 5 دقائق، ومن بعديكا صفيه خليه يبرد. تحكمي تعصري مليح هذوك الوريقات وتطحنيه في الغوبو. كي ترحيه في الغوبو ثاني الا كانش مازال فيه شوية ماء زيدي عصرية. تحطيه في saladier، نحطوا له ملح، فلفل كحل، العكري، حبه بيض وال viande hachée، قزبر والثوم خاطرش درناه احمر. وبنفس الطريقة تقدري ديريه ابيض، يسمى تعوضي الثوم بالبصل وديريه في بلاصة القزبر ديريه معدنوس ونحيو العكري. تخلطي كامل المكونات هذوما يتلايم facilement. ونسيت باش نقول لكم مغرفه تاع السمن. تشكليهم مدورين ولا بالطول كما درتهم انا، تحطيهم كامل. توجدي مرقه بالدرسه، ملح وفلفل كحل، قرفه وثوم، وتضيفي les boulettes يطيبوا. مر ما يغلي الماء تحطيهم، ما ينحلوا ما والو، ما تخافيش عليهم، من 20 الى نص ساعة وتقدميهم. تحبي ديري معاهم الحميصه، تحبي ما. هنا نربحوا الوقت، ما نقلوهم، ما نقعدوا نلويو ما والو. شهيتكم في الجنة، ان شاء الله تجربوه ويعجبكم، وتخلوا لي تعليق اذا عجبتكم الوصفة. الى الملتقى ان شاء الله.